Jamais كانت عندي غيره. من الزوجة الاولى؟ Jamais. صح. بالك عندي الايمان في قلبي، parce que علاش ربي حلل الاربعه، وانا الزوجة تاعو الاولى نحترمها ونقادرها. حيوها. الله يسلمك. تجي عندي للدار شغل نقادرها، même كي نكون maquillée بالك نقص الماكياج تاعي. Ah bon. بالك نكون شوية عريانه ندير le blouson تاعي، شغل نقادرها من هاد le côté. الحمد لله جوزت معايا راس السنة البارح، نحيي لها السلام. نحيوها. Voilà، والله لحقت كيما دوقا، parce que علاش بناتهم مزوجين كاع كل وحده في دارهم، هي وحدها في الدار مع وليدها جان، وكاع تقول لي كان مرض كورونا شكون يرفدني؟ ونقول لها ندخلك ال chambre انت وياه، انت وياه قاعدة في ال chambre نرفدك. شغل من هاد le côté non، parce que علاش même العجايز تاع بكري قالوها، قال لك الدراري يتفاهموا وسالوا لا لا، c'est vrai.